السلام عليكم خوتنا كبابشية 58 ولاية، toujours عماد الدين العالمية. نقول sauvage، بسم الله ما شاء الله، بالبركة على خويا يزيد، ربي يتقبل منه ان شاء الله. toujours عماد الدين، مرحبا بالجميع ومرحبا ب 58 ولاية. سومة ربع برك، ها سمعت بابيع والله غير ربع، normalement راهو تني، هذا ماشي ربع. بالبركة على خويا يزيد، ربي يتقبل منه ومرحبا بالجميع خاوتي. عندي سردي تاني حاجة شابه، سردي حاجة خشينه كاين خاوتي، ومرحبا بكم. وسوما لوز عند خوكم عماد الدين. والله غير اللي يجي يشري، ما كاش اللي جا وما شراش، اللي يجي تلقاه داكب ورايا. اخويا يزيد قول لهم حاجة. اه الله يبارك حبيبي، يعطيك الصحة اخويا ايمن. السومه، قول لهم السومه. اه وحده كبش شباب، نعيدو به نتقربوا به ربي، حنا مشي تاع دبزايا. اي والله تاع، اي والله صح السومه انت. اه السومه ما شاء الله. خاوتي احنا نضربوا على السومه من الاخر، سومه ياسا، ومرحبا بالجميع. خوكم تاع زواوله، اخو تعرفوا عماد. هيا سلام خاوتي، ربي يتقبل منك خويا. الله يسلمك خويا، صحة. سلام.